لو كنت متابع معانا الفيديوهات اللي فاتت اللي مربوطة بالكورس ده او بقائمة التشغيل البلاي ليست دي اللي على اليوتيوب، هتكون عارف ان احنا دلوقتي في المرحلة دي من عملية التخطيط التسويقي نكون كملنا مرحلة التحليل مع بعض واللي نهيناها بالفيديو اللي فات على طول. فيديو النهارده هنتعلم فيه ازاي نبدأ المرحلة الاستراتيجية من تخطيطنا التسويقي، وهنعرف الناس يعني ايه تقسيم او تجزئة في التسويق، وايه بالظبط طرق ومسميات التقسيم او التجزئة ده، وهنعرف يعني ايه استهداف وازاي تستهدف سوق. دلوقتي احنا نعرف كتير عن العملاء بتوعنا، ومع بعض احنا قدرنا السوق وعرفنا فين موجود اقصى الاحتمالات او التوقعات او الامكانات. واحنا دلوقتي فاهمين كويس المنافسة بتاعتنا مع غيرنا، وعارفين اداء منتجاتنا وخدماتنا قدام او مقابل منتجاتهم وخدماتهم. دلوقتي جه الوقت لبدء المرحلة الاستراتيجية من تخطيطنا، وعلشان تبني او تنشئ استراتيجية تسويق هيكون عليك تنفيذ 3 خطوات. الاول هو التقسيم او التجزئه، بحيث انك تقسم وتجزأ العملاء بتوعك لمجموعات او لشرايح. تاني خطوه هو الاستهداف، بحيث انك تقرر ايه من الشرايح او المجموعات دي هي اللي انت هتمشي وراها. وتالت خطوه بنقول عليها التمركز او التموضع او المكانه، وفي الخطوه دي انت بتقوم بتحديد الطريقه اللي انت محتاج وعايز العملاء بتوعك يفكروا بيها عن منتجاتك مقابل المنافسه، فتخليهم اقرب من انهم يشتروا منتجك انت. تعالوا نركز مع بعض على التجزئة الأول. أنت تقسيم العملاء لمجموعات أو لشرايح بيساعدك على إنك تكون فعال في الموارد بتاعتك التسويقية. مش فاهم يعني إيه؟ أقصد إن التقسيم ده بيساعدك على التركيز بس على العملاء اللي ليهم صلة بالموضوع، وبيخليك تتجنب تضييع الوقت والفلوس على العملاء اللي أقل صلة. في 4 طرق لتقسيم السوق: تقسيم ديموغرافي، تقسيم جغرافي، تقسيم سلوكي، وتقسيم سيكولوجي، او في ناس وكتب برضو بتقولها سايكوجرافي، اللي هو من الاخر التقسيم النفسي. الطريقة الأولى هي التقسيم الديموغرافي. ده المكان اللي بتقوم فيه بتجميع العملاء حسب خصائصهم، زي مستوى الدخل وزي العمر والنوع والطول والوزن. وده مفيد لبعض المنتجات أو الخدمات اللي بتقدم فايدة مرتبطة بالتحديد بواحدة من الخصائص دي. يعني مثلا بتقوم بتسويق محافظ رجالية أو شنط حريمي، فأنت هتجمع العملاء على حسب تحديد النوع، ذكر أو أنثى. والطريقة التانية هي التقسيم الجغرافي، وهنا انت بتقوم بتجميع العملاء على حسب مكان تواجدهم فعليا. ومعرفة مكان عملائك بتساعدك مثلا على معرفة مكان وضعك للستور بتاعك، للمتجر بتاعك، او مكان التواصل مع العملاء والبيع ليهم. وتالت طريقة هو التقسيم السلوكي، وده هو تجميع العملاء حسب الحاجات اللي هم بيعملوها او بيقوموا بيها، والسلوك المرتبط بالعملاء ده زي مثلا قد ايه بيشتروا وعدد المرات اللي بيشتروا فيها وحساسيتهم مع السعر وهكذا. وبرضه ممكن السلوك يرتبط بهواياتهم وعاداتهم. اخيرا الطريقه الرابعه وهي التقسيم او التجزئه السيكوغرافيه، وفي ده بتجمع الاشخاص حسب طريقه تفكيرهم ومواقفهم وتطلعاتهم، خاصه فيما يتعلق بالمزايا وبالقيم اللي اكتشفناها سوا في سلم فايده الميزه في الفيديو بتاع كيفيه تحليل المنتجات. تعالوا مع بعض نبص سوا على مثال الشنط بتاعنا. احنا لما بنقوم بالتقسيم على اساس المواقف، فاحنا بنقوم بده بحثا عن فايده بتتقابل مع 3 معايير. اولا ان منتجنا فعلا بيقدم فايدة افضل من المنافسة. ثانيا ادراك العملاء بان منتجنا بيقدم افضل. وثالثا ان تصنيف الميزة يكون الاعلى اهمية، وده بناء على تحليل العملاء اللي معانا. لو لقيت فايدة مقابلة للمعايير أو بتلبي المعايير دي، فأنت هيكون عليك تحديدها كعامل للتجزئة، وهتبني استراتيجيتك كلها على الفايدة دي والميزات اللي هتوفرها. فمثلا بالنسبة لشركة الشنط الافتراضية بتاعتنا، فممكن يكون الفايدة عندك هي الشنطة كروس، دي الفايدة اللي أنت هتختارها. لكن تعمل إيه لو عندك الموقف اللي جاي ده؟ انت منتجك متفوق في تقديم الفايده، لكن العملاء مش مصنفينها على انها مهمه. فانت في الحاله دي الاستراتيجيه بتاعتك هتكون زي ما هي بتاكد على الفايده، ولكن المقصد بقى هنا هو انك تزود اهميتها في دماغ وفي ذهن العميل. لازم تقدم حجة قوية جدا ومقنعة، لان لازم العملاء يحطوا في الاعتبار فايدتك دي الاول وهم بيحددوا منتجهم اللي هيشتروه. وموقف تاني برضو ممكن تواجهه هو ان منتجك متفوق في تقديم الفايدة، ولكن العملاء مش شايفينها الافضل. هنا هتكون حملتك هي في تغيير بقى تصورهم بمنحهم دليل قوي على ازاي وجها لوجه بيتم مقارنة منتجك. في الاخر لازم تبقى عارف ان في حالات كتير جدا العملاء ما بيتصدقش غير لما تشوف بعينيها. في التقسيم في التجزئة بنعرف ازاي هنجذب العملاء.
في الاستهداف بقى بناخد قرارات عن مين اللي هنتبعه، عن مين اللي هنمشي وراه. ايه ده؟ انت عايز تقول لي ان بعد ما هقسم وهجزأ الشرايح المجموعات دي كلها في الاخر مش هاخدها كلها في الاعتبار؟ لا، هتبدأ في عملية تضييق نطاق جمهورك، تضييق نطاق عملائك لمجموعة محددة. انا عارف دلوقتي ممكن الفكرة دي تكون وحشة في دماغك، لان في كل الاحوال الفكرة الكاملة للتسويق هي الحصول على اكبر عدد ممكن من العملاء، صح؟ ده صح، ولكن حط في اعتبارك برضو ان رسالتك التسويقيه مش هتعجب كل الناس، فانت الافضل ليك تضييق نطاق الجمهور للناس الاكثر تقبلا. يعني ده بدل ما تبعت رسالتك للكل على امل انها ممكن تصيب عدد اكبر، لكن صدقني كده انت هتضيع فلوس كتير بالطريقه دي. وعلشان كده فكر في الاستهداف على اساس انك تدور عن اكبر مجموعه من العملاء اللي فعلا مستعده للتفكير في شراء منتجك وخدمتك بناء على جاذبيتك التسويقيه. انا اتعلمت بان لما اجي اقوم بالاستهداف باني ابدا بفوائد المواقف اللي اخترناها وقت التجزئه، وقت التقسيم، وبعدين بعمل بقى كام تيست، كام اختبار علشان خاطر اعرف لو كان في هناك اي خصائص ديموغرافيه للناس اللي ممكن يميلوا اكتر من غيرهم للرغبه في حصولهم على ميزتنا او فايدتنا. ولو فعلا هيكون فيه فانا هكون محتاج احددهم واسوق ليهم. واحنا هنعمل ده برضو مع البيانات الجغرافية او مدن معينة او حتى بلاد قريبة ليك، واللي انت ممكن تحس ان ممكن يكون عندهم الرغبة في فايدة او ميزة منتجك. بعد كده هنراعي وهنحط في الاعتبار البيانات السلوكية، وافتكر انواع العملاء الاربعة اللي وصفناهم في مرحلة التحليل. فاكرهم؟ كانوا اولا هم العملاء اللي بيشتروا حصريا منك، وثانيا العملاء اللي بتشتري من منافسين ومنك، وثالثا وصفناهم العملاء اللي بيشتروا حصريا من المنافسين ومش منك، ورابعا واخيرا كانوا العملاء اللي ما بتشتريش المنتج ده لا منك ولا من المنافسين. انا بدور على حاجتين: ايه من المجموعات او من الشرايح اللي جزأناهم دول هم الاكبر في الحجم، وفي نفس الوقت يكونوا هم الاقرب في القبول لرسالتي التسويقيه. مثال مثلا على شركتنا، شركة الشنط. دلوقتي كصانع للشنط فانا الفايدة اللي بديها للناس مثلا شنط كروس. طيب تفتكر بقى مين بره فعلا هيقدر الفايدة دي؟ هل ستات كبيرة في السن؟ ولا هل بنات اصغر سنا؟ هل ستات اكبر في الحجم؟ ولا ستات وبنات رفيعين؟ ولا ايه بالظبط؟ في الاخر ممكن دول وممكن دول، واحنا هنا مش عايزين نوصل او نتكلم مع بعض على خصائص فيزيائية. من الاخر مين من كل دول هيكونوا عايزين فعلا شنطة كروس اكتر من غيرهم؟ عملائنا المخلصين الحاليين عندنا هم مؤمنين بالفعل برسالتنا الكروس، بس هل بقى عندنا فرصة نخرج منهم شغل تاني؟ يعني تبعت لهم على انها مثلا لشيل الباسبور والكريدت كارد وقت السفر، او تشجعهم على شراء الشنطة مثلا كهدية في مناسبة. ده ممكن يكون سهل، ولكن احنا بنقارن بقى العملاء بتوعنا مع فرصة العملاء الاكبر اللي جزأناهم. ففي الاخر العملاء المخلصين بتوعنا هم اقل نسبيا، فانت لازم توزن الامور. احنا برضو نقدر نستهدف العملاء اللي بيستخدموا شنط من المنافسين واللي مستعدين انهم يبدلوا شنطهم، ودول في كتير جدا منهم. وخد مني الفكرة دي، انا لو هفكر في المنفعة او الفايدة الاساسية اللي عندي واللي هي شنطة كروس، فانا بقى بوسع وجهة نظري شوية عن تعريفي للعميل. فبفكر فيها بان انا مش بدور على ستات او بنات محتاجين يبدلوا شنطهم، لا، انا بدور على نساء هم مش بيستخدموا غير شنط الكتف الكبيره اللي شبه بتحط فيها عفش البيت، ودول في منهم اكتر، واللي بالمناسبه من المحتمل جدا انهم يقدروا فايده الشنط الكروس بتاعتك الخفيفه الرقيقه دي. كده انت الاستراتيجية بتاعتك بدأت تاخد شكل. احنا سوا فكرنا الاول في ازاي تحدد مجال عملك واتجاه عملك الاساسي وازاي تعرف العميل، وبعد كده بدأنا سوا نقوم بتضييق نطاق جمهورنا واللي عايزين منهم عملاء مخلصين فيما بعد، وده باستخدام مناهج تقسيم او تجزئة مختلفة. مشينا بعد كده في معرفة ازاي نبدأ ننافس ومين اللي هننافسهم. دلوقتي احنا فاضل لنا خطوة أخيرة، محتاجين بقى نعرف ايه بالظبط اللي هنقوله في السوق علشان نقنع الناس دي، والخطوة دي بنسميها التمركز أو التموضع أو المكانة، وهنتكلم عليها إن شاء الله الفيديو الجاي. انتظروني.